Voilà la suite. اليوم غادي نزيقكم les vidéos. Donc كيما قلت لكم غادي نخرجوا نصور لكم. لا رانا en direct من Faubourg Saint-Denis. كاين les portes Saint-Denis وجهه الاخرى porte Saint-Martin. هادي زعما نعرفها كشغل راني في البلاد normal. خشيت لها bien هاد البلاصة، خاش ça fait 6 mois كنت عايش هنا. هيا Faubourg Strasbourg Saint-Denis. Voilà كاين القهاوي هنا، تنجم تلقى كاع les cultures، تلقى les Africains، تلقى les Indiens، تلقى العرب، les tabacs، les coiffures، les salles de coiffure. Voilà، تلفت لي في الكوافير، نقول salle de coiffure مع الكوافير، دخلت هذه مع هذه. على بالي كاين ناس يقول لك راها تلفت له كاع، surtout حمزة صاحبي. Donc voilà، كما كنتو تشوفوا هذه هي. شوفوا الحضارة كي دايرة، البني كي داير وكاع. Voilà قهاوي style classe، تريح في la terrasse هنا. Voilà، ما نهضروش بزاف، نوريكم تاني ال style تاع البني. صوالح هما دايرين بوكيات تاع الورد، حسب مول واحد، راك فاهمني، style واحد. Voilà، اللي بغى يطحن، هذا وافي تاعهم. اللي بغى يطحن القهوة، هذا وافي تاع Strasbourg Saint-Denis. زيد je pense ما نهدرش، نخليكم تفرجوا هنايا هكا بشو style restaurant، طابل طايحين. Voilà، déjà 2 minutes. Allez زيدو نحوسو بكم 2 minutes واحدة. Voilà الجهة الاخرى منا. اي انا كنت نسكن منا، راه direct تعاود دور واحد الخشة هكا نخشش لها. سلم على موسى، موسى كان كاري معايا، موسى من وهران، موسى وبشير تاني نسيته، بشير وهراني تاني étudiant، نتمنى يكون بلع العام. Voilà les travaux، وكان نحكوا على واحد ال point تاع les travaux، كي يكون les travaux. شوف هادي على جال tapis، شوف ها هادي على جال tapis، راهم يخدموا في tapis، كلشي دايرين له. Pardon. Excusez-moi, mais je suis un peu chargé. D'accord. C'est un peu chargé، قالت لك ما قديش تحرك مصاصيطها. Voilà على جال les travaux كيما قلنا. شوف ال barreaudage كي داير وراهم يخدموا. انت مطي عليك حاجة وهذه غير البارح ما كانتش كاينه. شوف معناتها هذه غادي كي يكملوا هذه غدوه ان شاء الله ما تلقاش تشكيله الخرده من هنا. ماش نكذب عليكم، زعما راني هنا ونحكي لكم شي كاين. تلقى كيما هكا matériel وكاع، النهار الاخر من بعد ما تلقاش. كذب اللي كان كاين هنا حفره ولا حاجة، فاهم؟ صح في البلاد لا، بلاد حفره تقعد عامين normal، دير 100 dégâts، اللي يطيح فيها يطيح، l'auto اللي accident دير accident، les dégâts اكثر من الخدمة، راك فاهمني؟ نلقاوها. Voilà ما تلقاش les traces من بعد. ليه ليه خدم لمد. السلام عليكم. Voilà منا Château Rouge، كاين نواقره وكاع les coiffeurs وكاع، دوك بالك من بعد نصور لكم شوية. Voilà هنا كاين واحد صاحبي يخدم في واحد l'hôtel هنايا، بوجمعه كريم تاني تاع Alger، نسلم عليه بالمناسبة. Donc voilà غادي نتي نشوف صاحبي vite fait، بالك قهوة في رحبه، ومن بعد نصور لكم. هي السلام عليكم، هي peace.